السلام عليكم الحباب ديالنا. اليوم جيناكم فيديو جديد نشاركوا معكم واحد الكيكه في المقله ساهله، المقادير ديالها بساط. غندوزو معكم direct المقادير. عندنا هنا كاس سنيده، عندنا كاس الزيت، عندنا واحد الفانيليا، عندنا هنا نص كاس تقريبا حيت هاد الكاس كبير، نص كاس ديال الشوكولاته غبرة. تقدروا تبدلوه باي شوكولاته. عندنا هنا كاس الحليب، غنخليو عندنا هنا جوج كيسان فوراج، جوج بيضات، جوج خمارات، واحد القبيصه ديال الملحة. غنخليوهم هما الاخرين تنضربوا هادشي مع بعضياتو عاد نرجعوا ليه. بسم الله. مونينيكس خصني نضربو في المونينيكس. انا حيت المونينيكس عندي خاسرة، داكشي علاش ضربتو هنايا. ضربتو انا غير بالضراب. غنقصو فيه دابا هاد الخليط، غنقصو فيه واحد 4 المعالق. بسم الله. نديرو بها، نزيدو الخامسة. عندنا هنا جوج البيضات ها هما. بسم الله. عندنا واحد القبيصه الملحة، هنا الفوز طحين، ولكن الطحين ما نديروش كامل، خصنا تنشوفو نخلطو بعدا نشوفو الا خاصنا نزيدو، ما خاصناش ناخدو شوية من هذا النص ديالو. لا عندنا هنا المقله مدهونه بسميتو بالزبده، دهنت لها بالزبده هكا وفرشت فيها الكاغط باش ما تلصقش ليا. عندنا جوج خمارات، هنا نزيدوها شوية طحين، باقا شوية خفيفة بزاف، نزيدوها غير شوية، ما نزيدوهاش داك الكاس كامل. تجي على هاد الشكل. ودغيا كتوجد. ها هي المقله، دابا بعد من ساليناها غادي ندوزو على البوطه. هنايا بوطه ناقصه، غنديرو لها اللي بغا يدير لها ديك ديال الطاجين. انا عندي شوية راه قبلوا عليها، البوطه راه ناقصه على جهدها، وغادي نغطيوها. احنا غطيناها ونخلوها طيب على خاطرها. من غادا طيب ديك الساعة غادي تشوفوها معنا. رجعنا معكم، ولكن المشكل اللي وقع ليا دابا هو طفات ليا البوطه على هاد الكيكه. دابا خصني نعاود نهزها نديرها هنا ونشعل عليها في الفران الفوق تتحمر. دابا غنهز ندخلوها الفران تحمر ونرجعو معكم ديك الساعة. بعد ما كملناها في الفران ها هي كيفاش جات. دابا غنحطوها في الطبسيل. داك la sauce اللي نقصنا، ها هو. دابا غنسقوها بيه لحد سخونه. خلوها تشربوا شويه ورجعنا معكم بعد ما شربات. ها هي la sauce ديالها. عندنا هنا شويه اللوز، انا ما قليته والو، طحنته غير هكاك. وعندنا هنا شويه الكركاع غنزوقو به، والتزيين كيبقى على حساب كل واحد اش كيعجبو، كاين اللي ما كيعجبوش اي حاجه. انا المهم انا عندي هادشي اللي عندي قضيت به، تقدروا تجيبوا غير بيمو طحنوه وتزوقوا به. خلوها غير عادية تاني الا ما بغيتوش. بعد ما خرجناها من الثلاجة، غادي نقطعوها معكم هذا الشكل ديالها كيفاش جا. بسم الله. هي كتجي على هذا الشكل، وبصحتكم وراحتكم.